مزيان. انا اليوم فرحانة فرحانة بزاف من البارح، وانا كنتسنى الصباح باش نصيفط لك هذا ال audio هذا. ما كنتش نقدر نصيفط لك بالليل لا نديرونجيك ولا شي حاجة. ايوا المهم دابا كتاب وبغيت نفرحك انه درت pénétration totale، وكانت سلسه وماشي غير سلسه، كانت ما توقعتهاش صراحة، ما توقعتش ديك السلاسة وديك المتعة حتى هي من اول مرة، وواحد الاحساس واعر واعر واعر. انا من درجه الفرحة بقيت غير كنبكي، ما حبستش من الدموع شي ساعة وشي حاجة وانا كنبكي بكاء هستيري من الفرحة. دخلت ندوش وانا كنبكي، خرجت وانا كنبكي وراجلي تا هو فرحان والضحكه ما بغاش تحبس ليه. وكيفاش وقع داكشي؟ نبدا لك من الاول. المهم انا بحكم انني بعيدة على راجلي وخدامه في بلاصة بعيدة عليه، هاد الايامات درت رخصه، قلت للمدير ديالي راه بغيت ندير رخصه زواج باش نمشي عند راجلي، صافي وقبلها ليا وجيت عنده. فاش جيت عنده المهم عشنا النهار هو داك بخير كلشي مزيان. الليل قلت ليه اعطيني واحد 20 دقيقة بحال هكاك غندير ندير les exercices ديالي، les exercices physiques. قال لي واخا. بقيت كندير les exercices كندير les exercices شوية، صافي مشيت عنده قلت ليه صافي انا مستعدة اجي غنديرو pénétration، قلت ليه غنديروها. قال لي بلاتي تسنيني هادي ندوش كذا كذا انا سميتو. قلت ليه لا ما نتسنى والو دابا غنديروها. وفعلا داكشي اللي وقع، وكانت سلسه سلسه بزاف، ما قدرتش نوصف لك لدرجة ما تيقتش. كنقول له واش فعلا دخل، واش فعلا وقعت pénétration؟ كيقول لي راه وقعات. كنقول له انا ما متيقاش، عاود حلف ليا، عاود عافاك واش ياك ما كتكذب عليا؟ كيقول لي ها انت شوفي. وانا كنشوف ما متيقاش داكشي، ما كنشوف بعيني وما متيقاش عينيا. وكما قلت لك من كثرة الفرحة راه ما قديتش نسيطر على راسي ولا على كيفاش كنت كنحس وكيفاش داك واحد ردة فعل سبحان الله العظيم. كنت غير فرحانة كنضحك و même temps كنبكي وكنقول الحمد لله الحمد لله. وماشي غير pénétration، راه pénétration علاقة كاملة، في الاخر ديالها كان orgasme، وكان داكشي واعر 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 صراحة واعر، ما تيقتش راسي راه دابا ما متيقاش. وحبيت انه نشكرك ونقولك شكرا بزاف، وكلمه شكر او اي حاجة اخرى راه قليله في حقك، على ال suivi اللي كديريه معانا، على الدعم النفسي، على التوجيهات، على النصائح، على التوصيات. وماشي غير انك كتسويفي وكتحلي معنا هذا المشكل هذا، بل انك كتحلي معنا حتى الاسباب وكتبقاي تدعمينا نفسيا وتشوفي معنا الاصل ديال المشكل وحوايج اخرين. انا صراحة كنجي ما كنحشمش باش نقول لك اي حاجة ونشارك معك اي حاجة، اي حاجة ضراني. غير داك النهار كان عندي داك المشكل اللي عاودت لك عليه، كنت كنفكر فيه بالليل بزاف، مع 3 ديال الليل بقيت كنفكر في داك الشيء. صافي قلت غنفيق غدا الصباح ان شاء الله غنصيفط لك غنخوي عليك قلبي، وبقيت كنخوي عليك قلبي. وصراحة تقبلتيني بكل صدر رحب، وكنتي معايا وقفتي معايا، وداكشي اللي قلتي ليا الهضرة ديالك ريحتني بزاف. عرفتي راه من اول appel، من اول اتصال كان بيناتنا، كانت واحد الراحة، كانت واحد الراحة تامة. وداكشي اللي خلاني وشجعني انني ندخل اصلا في هذا ال programme هو ماشي غير نتعالج من هذا المشكل ديال le vaginisme، بل انه تحل شي حوايج فيا في الداخل ديالي، تحلوا شي عقاد، يتحلوا شي امور، شي حوايج كنبقى نفكر فيهم. وحسيت براسي فعلا انه ماشي غير كسبت علاقة كاملة، بل كسبت نفسية جديدة وتفكير جديد اللي غيصلح ليا وينفعني في هادشي اللي جاي ان شاء الله. ووليت بحال خفافيت، بحال فاش كنكونوا حاشاك موسخين كندخلوا للحمام كنخرجوا كنخفافوا وكنحيدوا علينا واحد الحمل كبيرة بحال هكا. حتى نفسيتي هكا خفافت، جميع الامور في حياتي تقريبا غاده مزيان الحمد لله. والحوايج اللي بقاو هكا صغار دوك les restes وداكشي ان شاء الله داكشي غيتحل وغيكون مزيان. والاهم من هادشي كله انه عارفه كيفاش ندير، يعني داك le comment عارفه، وانت اللي وجهتيني ليه وانت اللي وريتيني الطريق. وكنشكر الله انه. دارك في طريقي، بحال un cadeau، بحال une lampe. المهم بحال واحد النور كينور لك طريقك بحال هكا، كيوجهك وكيوريك فين تمشي، كيوريك الطريق بحال هكاك. وما ننساش طبعا التمارين النفسية اللي وجهتيني انني نديرهم، وكنت كنديرهم باستمرار. اي حاجة ما كنتجاهلهاش وما كنتهاونش، واشتغلت على راسي بزاف طبعا تحت التوجيهات ديالك. كنت كندير كاع les exercices اللي كنتي كطلبي منا، surtout هذاك ديال تخيل العلاج كنت كتبته وعاود كتبته وكنت تخيلته وتوغلت في هذا الخيال هذا او هذا التخيل هذا، انني كنت كنتخيل العلاج وكنقول انا قادره، انا قادره، انا غندير علاج، انا غير il suffit نسافر نتلاقى براجلي، حيت بحكم ظروف العمل انا بعيدة عليه، هو خدام في بلاصة وانا خدامه في بلاصة، ما كنقدروش. mais كما قلت لك واحد المرة هذا في حد ذاته avantage، حيت ما محطوطش عليا واحد الضغط. كنت كندير les exercices ديالي وكنقول صافي la prochaine fois غنجي غندير علاج، وكنت كنتخيل هذاك العلاج التفاصيل ديالو كيفاش غيكون، وكنقول انا قادرة، انا قادرة، انا من اول علاج غادي ندير l'orgasme، وانا من اول علاج غادي نستمتع وغادي نمتع راجلي وغادي يكون سلس. الموسعات قاصحين، مشيت وصلت في القطر ديال الموسعات القطر ديال 4 سنتيمتر، mais العلاج كان اسهل صراحة، العلاج كان اسهل وكان رحمه، والقضيب رطب على الموسعات، والعلاج سلس على التمارين اللي كنديروهم، التمارين الجسدية، و كومبينينا les exercices psychiques مع les exercices physiques، وعطاو هاد النتيجة هادي اللي ما كانتش متوقعه صراحة. توقعت ايه فعلا، قلت غيكون علاج، mais ما توقعتوش بهاد السلاسة هادي وبهاد الخفة وبهاد ما فهمتش، ما عرفتش داكشي كيفاش داز، ما لدابا ما راه ما متيقاش. خاص نديرو علاج اخر باش نكونفيرمي، باش نجي نيت نعاود، ويكون عندي علاش نعاودو. شكرا بزاف بزاف بزاف، الله يرحم لك الوالدين، vraiment vraiment راه صراحة غلبوني المشاعر ديالي، ما عرفتش كيفاش نعبر لك، mais راه vraiment شكرا شكرا شكرا، وجزاءك عند الله غتاخديه ان شاء الله، غتاخدي جزاءك عند الله، والله يفرحك والله يخرج لك داكشي اللي بغيتي في ولادك، الله يسهل عليك حياتك، الله يسهل عليك حياتك. انا فرحانة بزاف من كثرة الفرحة، ما كنقدرش نحبس البكيه، وما عرفتش كيفاش غنشكرك، والله ما عرفتش كلمة شكر، دعاء، اي حاجة قليله في حقك. صراحة ال programme وال suivi ديالك والمتابعة ديالك يعني الثمن قل منه. انا ما غنقولش عرفتي الجزاء عند الله، نتمنى يكون كبر من داك الجزاء المادي اللي كتاخديه، نتمنى ان شاء الله. وغنبقى ندعي معاك وانتي ساعدتيني بزاف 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 اكثر ما توقعت صراحة. في الاول كنت غنقول يا اما يا اما، ولكن المهم ما نبقاش ساكته وما نبقاش مكتفه يديا، خاصني ندخل في هذا ال programme هذا. ما كنتش متاكدة من les résultats، mais كنقول المهم ما بقاش جالسة وما كندير والو، المهم ندخل نشوف ندير نبحث، وجابك الله في طريقي وفعلا كانت واحد الحاجة اللي زوينة بزاف، اللي مفيدة بزاف ومريحه. كنت مرتاحة في كاع الخطوات ديال ال programme ديالك، ومرتاحه وانا كندير التوجيهات ديالك، كتوجهيني في اي حاجة، كنت مرتاحة وانتي كتسمعي ليا وانتي كتعطيني الحلول، وانتي كتحللي معايا العقد النفسية ولا المشاكل النفسية اللي كنت كنمر بهم، الازمات من اللي بديت حياتي، يعني من الصغر حتى لدابا. يعني اي حاجة، اي تفصيله صغيرة كنت كنقولها لك وكنقول لك شنو مضارني، شنو مديرونجيني، كنتي معايا وكتحلي معايا وكتسمعيني. هذا هو الاساس، كنتي كتسمعيني وكتسمعيني بزاف، وهذا الشيء راه مهم بزاف، مهم في الخطوات الاولى ديال العلاج، انك كتسمعي البنادم، كتسمعي الانسان، كتقدري تفهميه. كتقدري تحللي معاه الأمور ديالو، منين جاو شي حوايج وكاع يعني بزاف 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 ديال الحوايج. ما شكرا شكرا باش ما نطولش عليك اكثر. انا باغا يعني واخا هكاك نستمر في هاد العلاج هادي، باغي تنصحيني اكثر وتنبهيني شنو خصني ندير، شنو خصني ما نديرش، شنو غندير في يعني المرحلة اللي بعد العلاج، شنو غتكون الخطوات اللي غيجيو من بعد. باغا ان شاء الله يعني تسويبي معايا encore، يعني ما سالاتش هنايا، ماشي درت علاج يعني راه صافي راه نهاية، لا. غيكون ان شاء الله خطوات وان شاء الله نتفقوا عليهم. شكرا بزاف ونهارك مبروك. سمحي لي طولت عليك.